ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير وَيُولِجُ
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجيهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Wow.
أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماء ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وَبَدَأَ خَلْقَ الْإِنسَانِ مِنْ طِينٍ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ.